qu'on appelle la troisième catégorie des démocraties. Quelles les démocraties réelles, يعني كان الحقوق الإنسانية qui sont respectées, كيما الولايات المتحدة، فرنسا، بلجيكا، اسبانيا. كاين لي بي اللي ما فيهمش ديمقراطيه كيما لا شين، وكاين هذو البلدان في الاوسط يعني او ميليو كيما الجزائر، كاين لا ديمقراطيه تيوريك وفي الصح راهي بين وبين. لازم ان شاء الله بالجزائر تولي une vraie démocratie avec une vraie liberté d'expression. نعطيكم مثال، un exemple. Depuis que j'ai déclaré ma candidature, et les chaînes privées ou les journaux privés يعني يهضروا على الحملة تاعي، بصح les chaînes officielles والو. C'est un problème، مشكل هذا. وكتبت لهم قلت لهم علاش كاش ما كاين وجهي ما عجبكمش ولا هضره تاعي ولا شكل. نو شكلك جميل مسيو نكاز على الفكره يعني. لا يعني بهال تهتم بشكلك بزاف مسيو نكاز يعني، ولا في لي نورم نورمال بسيط نورمال سيتويان سامبل التحليقه فيستا كيما انت قمنجا كيما انت يعني رانا كاع كيف non il faut faire un effort au niveau de la liberté d'expression, il faut la garantir. Inch'Allah, si je deviens président, je garantirai la liberté de la presse et la liberté d'expression dans notre pays. لا لا liberté راهي في الدم تاعي، الحريه راهي في الدم تاعي وراهي في الدم كاع الشعب الجزائري، بصح لازم تكون الحاجه يعني غير. سيد نقاز، انا دائما نغلط نقول لك نكاز، لكن تاكدت اليوم انه نقاز ماشي نكاز، لانه بالفرنسيه يخطئون يكتبوا الكا، لكن هي قاف بالعربيه هكذا نقاز. طيب سيد نقاز، شكرا جزيلا لك اللي حضرت معنا اليوم. سيد نقاز، ما حصلكش موقف انك يعني دفعت اموال هنا في الجزائر من اجل يعني قضيه او اخرى او شوف aujourd'hui je suis un candidat et je suis uniquement candidat pour la jeunesse et le changement. هذا هو l'objectif تاعي، هذا هو الحل تاعي. لو ريست تغيير الشباب. فوالا حاجه اخرى من بعد نشوف ان شاء الله. لو تجيك زعما فرصه باش تدفع مال حتى تحصل على 75,000 توقيع، لا عندنا في الديمقراطيه نتكلم مع الشعب، ندير لي ريونيون بوبليك، ماشي قضيه تاع مال، قضيه تاع ديمقراطيه، قضيه تاع لازم واحد يتحرك في كاع كل ولايات تاع الجزائر، ماشي قضيه تاع مال. سي اون كيستيون دو فولونتي et une question de principe. Je suis un homme de principe et personne ne m'achètera. حتى واحد ما يشرينيش انا. طيب يا مسيو نكاز، طيب قلنا كلمه اخيره. Merci pour l'invitation. Vraiment je suis très content. بكرت صباح من الزوج تاع الصباح ما جيت هنايا للجزائر العاصمه، والحمد لله راني فرحان باللي نتكلم شويه مع الشعب الجزائري على بالنسبه للانتخابات الرئاسيه، ونتمنى باللي لي زالجيريان يروحوا يفوتوا ان شاء الله. واللي باغي يهضر معايا يتكلم معايا في فيسبوك ولا في انترنت، عندي واحد السيت انترنت يسموه nekazpresident.com. nekazpresident.com. عندك فيسبوك؟ عندي فيسبوك، عندي 41,000 فان، وكل يوم نهضر ونكتب مع الناس، بالك 1000 ولا 1500 واحد، عندي بلو 2500 ايميل يجوا لي كل يوم. فرانشمون الحمد لله، راني نشوف بلي الشبيبه راهي تفطن، وان شاء الله منها لقدام. Mais ça va, les choses marchent en Algérie, monsieur Nakaz. Il y a des choses qui marchent et d'autres qui ne marchent pas. Et moi, je vais mettre l'accent sur les choses qui ne marchent pas. كيما لا 3G اللي ما جاتش. المغرب كنا نهضروا على المغرب، هو راه في الكاتجي وحنا في 3G. حشومه. monsieur Nakaz، علاش تدافع بزاف على المغرب؟ عندك علاقات معاهم مع المغرب؟ شو يعني علاقات مع تونس مع المغرب لكن مع مصر؟ لما تكلمنا عن المغرب وليت لا تعرف علاه تهضر بنبره عاليه يعني. لا نقول لك ولا انا كي نشوف تلفزيون ولا نقرا الجريده ونشوف بلي دائما نحوسوا لي مشاكل مع جامي. احنا ما كان حتى صحيفه اهانت يعني الشعب المغربي. نشوف انا مسلم، معليش مسيو نقاز، انا مانيش مدافع، انا مانيش راني باغي باللي الجزائريين حتى انا نتكلم لك الواقع. حلوا شويه عليهم. شكون اللي صح مسيو نقاز، قول لي برك شكون اللي بادر بغلق الحدود؟ المغرب ولا علاقه؟ المغرب. صح. هل تجرأ جزائري وهبط علم المغرب؟ المغرب فاني المغرب هو اللي هبط علم الجزائر. علاش ما تدافعش على الجزائر مسيو نقاز؟ دوك الجزائريين يقول لك هو يدافع على المغرب. لا نتفاهموا، تروح لك شويه شعبيه. لا انا قلت لك جو سوي ان homme de principe. Je ne suis pas là pour faire plaisir. المغرب دار غلطه كبيره، صح كاين لا دبلوماسي، نتفاهموا معهم، نهضروا، نروحوا مرحبا بكم، واش هذا المشكل معكم؟ علاه عرضتونا الحدود؟ علاه العلم تاعنا يعني قلعتوا من الكونسولا تاعنا؟ علاش؟ هذه يسموها لا دبلوماسي. مانيش باغي باللي بين الجزائر والمغرب كيما ضربه تاع ذراري في المدرسه، لا ماشي هذه لا السياسه.
راني باغي نديرو قوه مغربيه، غروند فورس مغربين بين المغرب، موريتانيا، الجزائر، تونس، ليبيا، هكاك نتحدوا يعني في رحبه. برنامج القذافي يعني. يا ودي برنامج نامبورت كي اللي عنده شويه فهمه وراه باغي بلي نخرج من الازمه هذه، وهذه لا ديبوندونس دي زيدروكاربور. وشويه نفطنوا، لازم نفطنوا شويه. il faut pas qu'on reste مع هذو لي ديفيزيون، هذو لي ديفيزيون ما يوصلونا على حتى حد. ça va nous mener nulle part. il faut s'ouvrir mais il faut lutter contre la drogue. هذه ضربه ترى دروغ، هذا مشكل كبير. on peut le faire. نحلوا الحدود ونديروا 30 000 personnes qui vont surveiller la frontière. Il n'y a pas un gramme de shit, il n'y a pas un gramme de drogue, un gramme de kiff qui va 30 000 personnes, monsieur Naqaz. Bien sûr. Au début, il faut mettre le paquet. On dit les Marocains, attention, il faut surveiller vos frontières. Ça, c'est possible, mais il faut une volonté politique. كما قلت لك ساعة كنت في مغنية، دار قورطاني كان هنا ويخلي الناس يفوتوا. المشكل عند من؟ عند المغرب ولا عند الجزائر؟ هذا السؤال. الجزائرية اللي تصنع المخدرات؟ مش تصنع، تخليهم يفوتوا. وانا لو كان نقول يا رئيس ان شاء الله ما يفوتوش. هذه لا رياليتي. الناس هم قاعدين في ولايه تاعهم، انا ندور في كل ولايات واني نشوف بعيني. يا الشعب الجزائري افطن، ما تامنش شرا يقول لك هذا الجريد، هذا تال بيرسوناليتي. حل عينيك وشوف بعينك، بسم الله يروحوا في رحبه مغنيه ونشوفوا نهار. vous êtes d'accord ou pas؟ D'accord. ايه بسم الله. ومن بعد تقولوا لي ولا كان جو دي فري و جو دي فو. يعطيك الصحة مسيو نقاز، شكرا جزيلا.